أصدقائي المعماريين والمعماريات والفنانين والفنانات والمش مهتمين بفن العمارة، أهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة من برنامجكم معمار كود. في الموسم الأول من برنامج معمار كود أكلمكم فيه عن حدث يكاد يكون هو الأهم في 2021، صرح معماري ضخم بيضم تحف معمارية لمصممين عالميين في مكان واحد. حدث استنيناه كتير لحد ما استضافته دولة عربية. حدث بيتمنى المعماري مننا انه يصمم فيه ولو كشك سجاير. الحدث المعماري الأهم هو اكسبو دبي 2020. بيضم اكسبو دبي 2020 192 جناح او بافيليون. كل جناح بيمثل دولة من دول العالم المشاركة في المعرض. بيرجع تاريخ المعرض لسنة 1851 اللي أقيم في لندن، وكان تحت شعار المعرض العظيم لمنتجات الصناعة من دول العالم. وحضر المعرض 6 مليون شخص في الوقت ده. وأقيمت أول دورة رسمية عالمية للمعرض في الولايات المتحدة الأمريكية سنة 1876، واللي عرض من خلالها أول تليفون وأول آلة كاتبة، وتم إطلاق ساعتها كاتشب هاينز. هتقول يا أبو المامين وإيه علاقة الكاتشب بفن العمارة؟ أقول لك اتقل عليا بس وأنا هفهمك كل حاجة. في إكسبو 1889 اللي أقيم في باريس، دعت فرنسا المعماري ألكسندر شوستاف إيفل علشان يصمم شيء يكون علامة لمدخل المعرض. وبما إن ألكسندر كان مغرم بالمنشآت المعدنية، فطلع بفكرة تصميم برج إيفل، واللي اتبنى مخصوص علشان يكون علامة لمدخل معرض اكسبو باريس 1889. هتقول لي يا ابو المأمين يعني البرج ده بس اتبنى علشان يكون علامة لمدخل المعرض؟ اقول لك يا صديقي، فرنسا بتبص لما هو ابعد من المعرض. بعدها ب 11 سنة فرنسا نظمت معرض اكسبو للمرة الثانية، وحضر المعرض في الوقت ده 50 مليون شخص. عارف يعني ايه 50 مليون شخص سنة 1900؟ تعداد العالم كله وقتها كان 1600 مليون. فرنسا بكل الدول اللي محتلاها بمستعمراتها كانت 77 مليون فقط. يعني فرنسا جالها اكتر من تلتين عدد سكانها زوار في اقل من 6 شهور. يا صديقي احنا لما بيجي لنا 10 مليون سايح في السنه بنعمل حفله. المهم عشان ما اطولش عليك، بيرتبط معرض اكسبو اللي بيقام كل 5 سنين في مدينه مختلفه بالاكتشافات والاختراعات الجديده، زي اكتشاف اول آلة كاتبة، اول تليفون عادي، اول تليفون محمول، اول عجلة ملاهي عملاقة، اول قطار كهربائي، وغيرها كتير من الاكتشافات اللي شكلت العالم اللي احنا بنعيشه النهاردة. وفي نفس الوقت بيرتبط معرض اكسبو بفن العمارة اللي اقيمت علشان خاطره علامات ومباني مميزة لمعظم مدن العالم، زي ما اتكلمنا عن برج ايفل في باريس، والاوتوميوم في بروكسل، والكريستال بالاس في لندن، والستيت بافيليون في نيويورك، والسياتل سبيس نيدل في واشنطن. وطبعا ما ننساش البرشلونة بافيليون بتاع المعلم المعماري ميس فان درو. وهو ده هيكون موضوع حلقاتنا. هنسيبنا من الماضي وهنتكلم عن الحاضر. هكلمكم عن كل أجنحة اكسبو دبي 2020، وعن المصممين المعماريين، وازاي يفكر المعماري في تصميم جناح كل بلد، وهنزور كل جناح سوا ونفك شفرة الرسائل الخفية اللي عايز يوصلها المعماري من خلال تصميمه، وايه المعايير المحددة لتصميم كل جناح. كل ده هنتكلم عنه في الحلقات اللي جاية من برنامجكم معمار كود. ما تنساش تشترك في قنواتنا على اليوتيوب والفيسبوك والانستجرام واللينكدين، وتفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد، وتعمل لايك او شير لو عجبك الفيديو، وتكتب لي تحت في التعليقات ايه الاجنحة اللي انت عايز تشوفها في الحلقات اللي جاية. واشوفكم في حلقة جديدة من برنامجكم معمار كود. سلام. واللي عرض من خلالها
واللي عارض من خلالها، هم مش طالعين دول ولا طالعين ولا ايه؟ مش عارف؟ اوكي. واللي عارض من خلالها اول آلة كاتبة واول تليفون. مغرم بالمنشآت المعدنية فطلع بفكر تصميم وعلامات ومباني مميزة لما أصحابه. عشان ما اطولش عليك، بيرتبط معرض اكسبو اللي بيقام كل 5